عسلامة ومرحبا بكم في خرمولوجيا. اليوم في الحلقة العاشرة من The Science Behind the Movie باش نحكيو على فيلم اسمه A Beautiful Mind. فيلم يحكي على قصة جون ناش، عالم في الاقتصاد والرياضيات. الفيلم ماهوش باش يحكي على ليزيكواسيون ماتيماتيك اللي صنعهم السيد هذايا، اما باش يحكي لنا على البايوغرافي نتاع السيد هذايا، واللي هي بايوغرافي طيارة برشا. البايوغرافي نتاع السيد هذايا تحكي لنا على عالم الاوهام والاضطرابات اللي كان يعيش فيهم جون ناش. وذا ساينس بيهايند ذا موفي هو كيفاش الانسان ينجم يتعايش مع المرض هذايا. دونك اليوم باش نحكيو على مرض السكيزوفرينيا AKA مرض الفصام. سكيزو انقسام، فرين الدماغ. انقسام الدماغ هي أكثر كلمة تغلط العباد، وحسب سونداج عملته الولايات المتحدة الأمريكية 62% من الأمريكيين ماشي في بالهم السكيزوفرينيا هو تعدد الشخصيات، واللي هي حاجة غلط. Are they wrong? I think they're wrong 100%. مالاش قولكم كان نقول لكم لي ديفينيسيون اللي تعرفوهم على مرض السكيزوفرينيا شترها تراش، ولي زانفورماسيون اللي تعرفوهم معظمها غلطي. السكيزوفرينيا باش نفسروا الحكايه هذه لازمنا نفهموا شنو هو مرض السكيزوفرينيا. السكيزوفرينيا هي اوهام واضطرابات نفسيه تصير في دماغ الانسان، ويصعب هكا على انسان هكا من برا يجي يديتكتي اسكو الانسان هذاك بالرسمي مريض بالسكيزوفرينيا ولا حاجه صعيبه على الاخر، على خاطر هو مرض داخلي. اللي يصير نفسيا في مخ الانسان السكيزوفرينيك هو يولي يسمع في اصوات ما يعرفهمش، يشوف في عباد ما يعقلهمش، وعاده الاصوات العباد هذوما يكونوا داخله بين الديبرسيون والانكسيتي. معناتها باش يولي يسمع عباد تقول له برا اقتل روحك، برا انت حر، برا شوف حل حياتك اكسترا اكسترا. دونك باختصار شديد السكيزوفرينيا هي انقسام في الباترن نتاع التفكير، يعني الانسان يولي عنده تفكير متقطع وعنده اوهام واضطرابات نفسيه، يولي يهلوس. تعدد الشخصيات The Dissociative Identity Disorder، ونستدعاكم انكم تتفرجوا في صديقي دروماي ساينس اللي حكى في الموضوع هذا. The Identity Disorder هو الانسان اللي عنده برشا شخصيات، يجموا يكونوا اكثر من 2 الى اخره. وحتى لهنا العباد تخلط في المفهوم هذا بين بيبولاريتي و Dissociative Identity Disorder. دونك حسب كتاب التشخيص والكلاسيفيكاسيون تاع الامراض النفسيه DSM-5، تحب تلوج عليه في الانترنت، تحب تنزل لوطه في الديسكريبسيون، انت حر. انا نعطيك الحريه المطلقه نتاعك، خاطر لوبجيكتيف برينسيبال نتاع خرمولوجيا انك تسعى تلوج على المعلومه، وكانك تستنى ان المعلومه تجيك ولا انا نعطيك المعلومه. خويا مرحبا بك، تفضل تفضل خويا، مرحبا بك في شيء. جو ديريف تخو على غالب مخي. دونك حسب كتاب DSM-5 لازمكم تعرفوا اللي فما 5 انواع نتاع سكيزوفرينيا، اما باش نقول لكم على 3 اشهر وحيد. الاولى بارانويد. بارانويد هو الانسان كي يولي يسمع في حاجات ما يعرفهمش هكا، ويشوف عباد ما يعقلهمش هكا، حكايات بيزار وهلوسه واوهام وفازات هذوكم كلهم. Worthless, discarded. There's no mission. And while you rock and drool, the world will burn to ashes. You are not real. You are not real. You're still talking to me, soldier. الثانية ديزورجنايزد. ديزورجنايزد هو الانسان تبدا الافكار نتاعو متشتته، مثلا ما ينجمش يركب جمله مفيده. مثلا نقولوا جمله مفيده هي فعل مفعول به. الانسان السكيزوفرينيك اللي عنده ديزورجنايزد يولي يعمل مفعول به فعل نعت منعوت ويدخلها بعضها. كيف انا مثلا انت جرالك، انت سافرت بلاد بره ولا عملت ايه انت، ولا رحت فين انت؟ قول كده بقى البتاع اللي انت عملتها دي كده، قول كده، قول الحاجات اللي انت عملتها. هو المذيع اللي. والثالثه كاتاتونيك. كاتاتونيك هو الانسان كانه يولي تمثال، ريتوه تمثال ما يتحركش جامد هكاك. الانسان السكيزوفرينيك واللي عنده الكاتاتونيا هو انسان غارق في العالم نتاع الاوهام نتاعو، اما ما عادش يجم يتحرك جامد، سكي كيكو شوز دو غاف، واللي هي اكثر نيفو نتاع السكيزوفرينيا. الثلاثه هذوما مشهورين، عندهم زاده 3 اعراض ايجابيه، اعراض سلبيه، واعراض سلوكيه. الاعراض الايجابيه هو كل ما يدخل في عالم الاوهام والفازات نتاع المخ والدماغ والتفكير وكل شيء. الاعراض السلبيه هو كل ما يدخل في الاحاسيس والفازات وهذوك الفازات الكل. والاعراض السلوكيه هو كل ما يخصك العلاقات مع العباد والتركيز والتعلم، ويبدا داخل بعضه وفازات هذوك الكل. وهوني في المدارس الامريكيه والفرنساويه بلدان الغرب الكافر هذوكم، فهمتني، كي يشوفوا تلميذ عنده تشتت في الافكار طول يجيبوا له بسيكولوج باش يعرفوا اسكو عنده مرض بسيكولوجي ولا. اما في تونس الكلهم على بكره ابيهم بهيم. انت قاعد تشوش وافكارك مشتته، انت بهيم، وانت زاد تشوش، انت بهيم، وانت انت لا بوك نعرف اما بهيم. دونك انا كي قعدت نكتب في السكريبت هذايا 6 مرات سالت روحي سؤال به، كيفاش نجموا نداويو من مرض السكيزوفرينيا؟ سؤال باهي، اما باش نجاوبوا عليه لازمنا نشوفوا كيفاش مخ الانسان السكيزوفرينيك يخدم. مادام هو مرض نفسي معناتها هو مرض جاي من المخ، ماهوش جاي من القلب، ماهوش جاي من الكرش، ماهوش جاي من
خاطر فما عباد يقول لك يخموا بالاعضاء الاخرى. حاب نقول لك نو، كان جيت تخمم باعضاء اخرى راهو الخالق ولا لا ناتور ولا اي حاجه انت تمن بها راهي عطاتك مخ اخر في بلاصه اخرى. اوكي واو اوكي نرجع. دونك لازمنا نفهموا شنو قاعد يصير في مخ الانسان السكيزوفرينيك. هذا صوت الMRI Magnetic Resonance Imaging، التصوير بالرنين المغناطيسي. التصوير بالرنين المغناطيسي خلينا نعملوا الكارتوغرافي والتصوير للنشاط الدماغي في المخ والتركيبة البنيوية متاعه. اللي اكتشفوه العلماء انه مخ الانسان السكيزوفرينيك يكون اصغر من مخ الانسان العادي، اصغر في الحجم. والسؤال علاش اصغر في الحجم؟ معناتها نجموا نفهموا حاجتين. فما ارتيكل طياره برشا تحت بيه من الجامعة اليابانية ناغويا يحكي على شنو قاعد يصير في دماغ الانسان السكيزوفرينيك. اش عملوا جماعة هذوما؟ شدوا الكارتوغرافي نتاع النشاط الدماغي في المخ وكالتخطيطات والفازات هذوك الكل، اكتشفوا انه في البنيه نتاع المخ صاحبي فما جهاز اسمه الجهاز البطيني بالانجليزيه The Ventricular System. الفنتريكولار سيستم هذا هو كالموزع الكيميائي، معناتها هو مثلا تجيه كميه من الانرجي ويبدا يديسباتشي فيها، مثلا انت زوز كعبات حلوى، انت زوز كعبات فليو، انت كعبات ريغليس الى اخره الى اخره. الجماعه هذوما خذاو الانرجي نتاعهم والجهاز البطيني يبدا ترونكيل لاباس عليه وفازات هذوك الكل. الجهاز البطيني في مخ الانسان السكيزوفرينيك داخل قبه خارجه قياس، هذاك يعطيه 10,000 حلوى، هذاك يقول لك برا هسم الكل، وهذاك حاسيله انفلات امني صاير في مخ الانسان السكيزوفرينيك. الخلايا العصبيه في مخ الانسان السكيزوفرينيك بجرة الحكايه هذه تدخل في نشاط غير عادي، حتى لين تجي الخلايا العصبيه كي تقول لك سي انا مش ننتحر، ما عادش عيني سي بون، شنو هذا نخدم الصباح بالليل؟ مي سي با بوسيبل. لازمكم تعرفوا راهو اللي الخلايا العصبيه في مخ الانسان كيف التوانسه تخدم درجين في النهار، شو هذا تخدم الصباح لليل؟ علاش يا اخي بلدان متقدمه هي ولا شو؟ دونك تمشي الخلايا العصبيه هذه تنتحر. كيف شبابنا؟ خاطر شبابنا اكثر بلاد فيها تو نتاع انتحار، وهي اكثر بلاد يخدموا. مالا رابط عجيب جبتو واو. دونك الخلايا العصبيه نتاعنا تنتحر، وبيسكو ان سيرتان اج في عمر معين الانسان ما عادش يجدد الخلايا العصبيه نتاعو، يبدا الانسان سكيزوفرينيك يخسر فيهم بالكعبه. واكتشفنا انه في مخ الانسان المريض بالسكيزوفرينيا يبدا يخسر في الخلايا العصبيه في الفص الجبهي وفي الفص شو اسمه هذاك في الفص الصدري. الفص الصدري تقولش عليه الفص الصدري، اما الفص الصدري لا بلاغي لي نول كوبي. الزوز فصوص هذوما لاهين بالكلام بالسمع وبالاحاسيس. دونك تجموا تفهموا انه الانسان كي يبدا يخسر في الخلايا العصبيه في ليزون هذوما يولي ما عادش يسمع بالباهي، دونك يولي يسمع في حاجات كي فازات او هي بيسكو لاهي بالكلام باش يولي ما عادش يجم يركب جمله مفيده، وبيسكو ما عادش عنده احاسيس يجم يولي انسان كاتاتونيك. فهمت؟ صحيت برك الله عليك. مي المشكله الاكتشافات هذوما ماهوش باش يخليونا نعرفوا كيفاش نطلعوا دواء المرضى ذاك. دونك باش طلعوا دواء لازمنا نفهموا الخلايا العصبيه في مخ الانسان سكيزوفرينيك كيفاش تخدم. تتفكروا فما نورو ترانسميتر، وانا في الحلقه اللي فاتت سميته هرمون، وهو نورو ترانسميتر وبالعربيه اسمه الناقل العصبي الدوبامين، واللي هو لب المشاكل نتاع لي بروبليم نتاع الاديكسيون في العالم. بون هو حاجه باهيه تخلي المخ فرحان وفازات هذوك الكل، دونك يستحقوا المخ نتاعك الدوبامين. اما كما يقول المثل تكثر من العسل يمسع. دونك كي قلت لكم قبيله اللي الجهاز البطيني يبدا يفرغ في الانرجي على حساب 6، الدوبامين هذا زاده تبدا حاسيلو يدي فيضانات نتاع الدوبامين في مخ الانسان السكيزوفرينيك. دونك الدوبامين هذا تبدا تلصق في الخلايا العصبيه وتتنحى، تبدا تلصق في الخلايا العصبيه وتتنحى. دونك الخلايا العصبيه دونك كي يكثر الدوبامين في مخ الانسان يبدا هكا ينشط وفرحان فرحان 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 حتى لي دونك هي الخلايا العصبيه سيئتي هو كابل كورون كي تعدي فيه فولتاج ولا امبيراج زيت تبدا تسخن حتى لين تقسم في اثنين. خلي انت الخلايا العصبيه انت بالدوبامين تي بيان سور مش تتفرط الحكايه وتموت وتنتحر. دونك الحكايه الكل في الدوبامين. دونك هون يجيو حلين. دونك الحلين سواء نمشيو نبلوكيو لي ريسبتور نتاع الدوبامين في الخلايا العصبيه، والا نمشيو نعملوا ريغولاسيون في الجهاز البطيني نتاع الانسان. نشوفوا كيفاش نريغلوا الجهاز البطيني. حاجه صعيبه سامحني على غلط، حاجه صعيبه سامحني سيدي. فازت انك تعمل دواء يلصق في النيورون باش يبلوكي الدوبامين، حاجه ديجا موجوده واسمها دوايات انتي سايكوتروب ولا حاجه هكا. وتجي كعبتك الانتي سايكوز تلصق كيف في النيورون وتقول لك لي انا نسكت لهنا يا سيدي خويا سي ما عادش نتحرك هكا. هو عادك الدوبامين جاي مش تدخل هكا في البلاصه نتاعها، تلقى الانتي سايكوز كمل الشمام نتاعها وكاينو سي مش صار. دونك النيورون ما عادش تاكل في برشا دوبامين. مي المشكله مال علاش انا عامل الفيديو هذا؟ خاطر الحكايه لهنا انت تو باش تفهمني فاش قاعد انا نحكي به.
مادام كعبة الانتي سايكوز هذيا لصقت في مخ الانسان اون برانسيب الانسان يولي لاباس عليه، يبدا سافا بي. مش هذا اللي قاعد يصير. اللي يصير هو الانسان الحاله نتاعو قاعده تزيد والمرض نتاعو يولي مستعصي، يولي في ديجا في نيفو اخر نتاع حاجه بلو جراف. دونك فما ان في الحكايه. واسكندر هوني طاح بارتيكل اخر بارازا. الارتيكل هذايا من جامعه نيويوركيه ولا من درامنين، يقول لك السكيزوفرينيا هو الوراثه، معناتها مرض السكيزوفرينيا مرض وراثي. واو معناتها انا نجم نكون سكيزوفرينيك، انت تنجم تكون سكيزوفرينيك، اما مازلنا ما شفناش الاعراض نتاع سكيزوفرينيا. لامبيونس به. يقول لك اللي هو مرض وراثي. هو مرض وراثي معناتها فما في الجينات نتاعك في الحمض النووي نتاعك فما سيكونس جزء هو اللي لاهي بمرض السكيزوفرينيا. لاهي بمرض السكيزوفرينيا ولا يعني هي اللي تعطيك في السكيزوفرينيا. بارك الله عليها. معناتها كيفاش اكتشفوا الحكايه هذيا؟ كيفاش؟ فما 3 ستاديز صاروا. الستادي الاولى تقول لك اللي البو ولا الام يجي يعاديوا لصغارهم مرض السكيزوفرينيا وهذا بنسبه 15%. الستادي الثانيه تقول اللي توما اللي من فاردهم عندهم 80% من الحظ انه كان واحده مرضت بالسكيزوفرينيا اختها باش تمرض بالسكيزوفرينيا. الستادي الثالثه سيدي خويا تقول اللي الرجال يمرضوا اكثر من نساء بالسكيزوفرينيا، وكان راجل مرض بالسكيزوفرينيا راهو المرض نتاعو اكثر حده من النساء. قولكم في البون نوفيل هذيا معناتها كانك انت طفل ومرضت بالسكيزوفرينيا سيدي خويا مزمر عليك. دونك نرجع لموضوعنا. دونك كي تبدا انت صغير ما احناش باش نشوفوا هالاعراض نتاع السكيزوفرينيا. البيئه اللي يعيش فيها، كيفاش تربى، كيفاش كان ياكل، شنو هما لي شوك اللي صاروا له في الصغر نتاعو، يجموا يكتيفيو السيكونس هذايا والانسان سيء يدخل قبه خارج قيام. الحل الوحيد والناجع حسب الكتاب اللي قلت لكم عليه قبيله واللي هو DSM-5 انك لازمك تمشي تشوف طبيب نفساني، بيان سور طبيب مختص، خاطر كان مش تمشي طبيب مش مختص بشوي تسمع في حاجات ما همش سيانتيفيك وانت باش تصدقهم وماشي في بالك فهمت الدنيا وما فيها واكسترا اكسترا. دونك رد بالك تسمع حاجات سيانتيفيك من عبد مش مختص. اكثر انسان كي كونتريبيو لعلم البسيكولوجيا والسكيزوفريني والفازات هذوك كل هي امراه مريضه بالسكيزوفرينيا، يعني بلغه اخرى تنجم تتعايش معاه المرض هذايا وتحقق اهداف مش نورمال. مثلا في فيلم جون ناش نتاع بيوتيفول مايند الانسان هذايا مريض بالسكيزوفرينيا وبالفازات هذوك الكل وكمان خذا جوائز والعديد من الجوائز، حاجه من وراء العقل اللي حتى عبد لبس عليه ما يجمش يعمل. بون لازمك تعرف كيفاش تداوى بيه وتتعايش معاه وتكون عندك عباد دايرين بيك، عباد دولوكس، عارف كيفاش تختار صحابك صاحبي. حاسيلة. دونك هذه هي The Science Behind the Movie. هو موش فيلم سيانتيفيك ولا فيلم سيانس فيكسيون، هو جوست بايوغرافي، اما القصة نتاعو ألهمتني برشا باش نحكي على موضوع سكيزوفرينيا وانا ديجا حبيت نحكي عليه وخاطر برشا عباد قاعدة تخلبز وتلبز وكل شيء. حاسيلو خليكم توا مع الاوترو، ما تنساش تكون انسان سبورتيف، مثلا تحط لايك، تحط كومنتير، تقول شنو رايك مثلا على الحلقة هذيا وستيل جديد. كان اول مرة تكتشف القناة بتاع خرمولوجيا ما تنساش تنزل زر الاشتراك وتتفرج في الفيديوهات نتاعي القديمة. نقول لكم على بروشين. بيس.